إن الملك خاطب الممتلئة نعمة، أيتها العذراء النقية افرحي، وأيضا أقول افرحي لأن ابنك قام من القبر في اليوم الثالث. استنيري استنيري يا أورشليم الجديدة، لأن مجد الرب قد أشرق عليك. افرحي الآن وابتهجي يا صهيون، وأنت يا والدة إله النقية اطربي بقيامتي ولدك. استنيري استنيري يا أورشليم الجديدة، لأن مجد قد أشرق عليك. افرحي الآن وابتهجي يا صهيون، وأنت يا والدة إله النقية اطربي بقيامتي.